يا هاجسي اكتب من الشعر على الكيف نظم المثايل واضحا في مقاله من منهل افكاري ومن دون تحريف من ساس واقعنا وحكم العداله وحي المثل يستدرج الحس ويضيف نشوه غرامه تحدني من خلاله اقطع ثلاث بحور وارد للسيف ما ضيف للمعنى يا غير الجزاله الي الشرف ويزيدن الشعر تشريف البس وسامه بالفخر والبساله ما اريد اشم علي كتبته في مظاريف اريد شعري يفوق كل احتماله لي من وصف توصف وجيد التواصيف ومع الرسول الله بلاغ الرساله شهاده مني ومن دون تزييف والانسان يعرف من يمينه وشماله الله يولفنا على خير توليف في المهرجان اللي بنحي احتفاله خريف ممطر بعد ما روح الصيف هتان ما وقف دقيقة انهماله والغيم خيم في سمانا مراضيف جو لطيف وعني الهم شاله قلوبنا لهالمناظر مشاغيف خريف يتزين بخضرة جباله شجر تفرع بالأغصان المكانيف يرتاح بالسايح في وافر ظلاله نسيم يذعذع يغريف تغريف يشفي المريض ولو كثيره اعلاله ورد الخزامه يلطف الجو تلطيف تشم لو مايت قربه وعداله في السهول ها غزلان رتع مواليف ايه حسن الله خلقها صلاله شلال ها يتحدر من المشاريف يمر على صفح الشموخ ورماله لا جو لندن لا ميونخ ولا جنيف لا قطب الجنوبي وبارد زلاله هذه صلاله مزبن اليود والضيف اهل الكرم اهل الوفاء والاصاله اهل المدن والبدو والاسكن والريف والنعم فيهم كاسبين اليماله اخوان شمه ما يردوا مناكيف الكل منهم يرخص براس ماله ومن المقابيل التحايا مراضيف انزفها بالبن ورياح حاله نحن اهل الشلات من دون تعريف ما هو بمدح او مجرد مقاله بالخيزران نيول ونيول بالسيف